انا اللي راك تشوف في قدامك ماشي انا اللي راه في الفوتو. كما على بالكم دا اعلى نتيجة في شهادة البكالوريا. وش صرا موراها؟ الكعب اللي داوه ب10 ولا اللي ما داوهش بكل ولا الكهول تاع القهوة اللي لابسين قمجة يتنمروا عليه. خوتي كيما تعرفوني انا انسان متنمر level max. قبل ما نبدا الفيديو نبدا نحكي عليهم، قبل ما نبدا الفيديو هذه شغل بداية اللي تنمرتوا عليه راهو اللي يشوف مو بركك فاهم. ايا ندخلوا في صلب الموضوع direct. وكالعادة خوتي قنوات الإخبارية الجزائرية كل عام مور نتائج تربية عفوا الباك عفوا، ومن هنا الاحترام قلت لكم خوتي كل عام مور نتائج تاع الباك يخرجوا لنا قنوات الإخبارية وينعتوا اللي دا الأول في البكالوريا. العام هذا المتحصل على شهادة الأول في البكالوريا سموه محمد أمين مقران. ما خوتي كي تجيبوا ولادكم تسميهم محمد امين باش يجيوكم الاولين في الباك. من وجاي يسموني محمد امين سمايكو من الاخر. اي خوتي مور ما حطوا الفوتو تاعو في الفيسبوك بدات طوب لي هذا هو اللي دا الباك بنتيجة عالية. ومن هنايا الكهول خوتي ذا قتلهم ما يعجبهمش الحال، ما على باليش على واه بداو يتنمروا عليه. مثلا خوتي نعطيكم مثال على العباد هذو اللي يتنمروا عليه. جليل، جليل الاسم، جليل اللقب، جليل العمر 27 سنة، المهنة بطال، مكان العيش ساكن مع والديه، الحلم يشري موطو حمراء يولي يخدم عند الدولة ويتزوج ويجيب زوج ولاد ويعيشهم الميزيرية. في الحلقة خاوتي شكون في رايكم؟ انا ما نقدرش نسبهم وحدي ونتنمر عليهم وحدي. يا عمي عمر في ظهري في كتافي ماشي في ظهري يا عمي عمر، ما نديرش فيه الامان انا. اليك الخط عمي عمر. ادي عادتكم شيخ الدولة رب دخلت مع ادي عادتكم. المثال الثاني المرة هذه حنجيبو مرأة خاوتي نعرفوكم بها مرة أخرى ونقول لعمي عمر يدير لها dédicace. الاسم شيماء، اللقب قزولة، المهنة طالبة جامعية، هدف في الحياة تخرج من الجامعة وتولي تخدم المحاجب وتتزوج واحد عنده اللحية. إليك الخط عمي عمر. دخلت مع ادي عادتكم. Baba Booey, Baba Booey, Baba Booey. ça y est calmez روحك عمي عمر، ça y est ça y est والله غير ça y est ça y est ça y est. قلت العباد هذو قد ما تبقى تنمر وتسب فيهم مش حتكمل خاوتي من الاخر. بسبب كيما راك قبل ما تكمل الفيديو خويا العزيز ما تنساش دير لي like، تشترك في القناة، دير تعليق برك، نحي ال like ونحي الاشتراك بصح دير لي تعليق برك يحفزني برك. هذا ما كان. كيما على بالكم خاوتي ال sujet هذا راهو ترند ليامات هذو وفي رايكم تكون نحكي عليه. حبيبنا انس دين، هاك نخليكم الفيديو تاعو خاوتي والو صاير تفرج الفيديو بالله. سمحوا لي خاوتنا mais والله غير ما قدرتش نرقد بلا ما ندير فيديو على واحد la catégorie تاع عباد ما يحشموش، واحد la catégorie تاع الجايحين. ما تقدروش تيماجينيو شحال جايحين وبهالل. السيد هذا اللي جا الاولاني في الباك الله يبارك، السيد هذا شغل تقدر تقول غلق الباك بمعدل 19 فاصل 20 باش تجي واحد la catégorie تاع البهالل اللي بين قوسين هكذا شغل حشمان نقولها mais شغل يتنمروا ويضحكوا ويستهزاو بين قوسين زعما بالهيئة تاعو ولا بحاجة اخرى، ولهالدرجه انتم بهالل وجهكم تلحقوا شغل شعره من واش يدير هذا السيد هذا. دوك السيد هذا بالك يا سيدي ماشي هو le plus intelligent في كاع اللي جوزوا الباك. صح عنده الحق خاوتي والله غير عنده الحق خونا انستينا وبالمليح بعد، ما نبريش معناتها بالمليح بصح بالمليح بعد اخويا انستين راني معاك في هذا. فخاوتي فهموني برك، رحتوا تنمروا على الاول اللي جاب الباك وما تنمرتوش على انستينا، كيفاه برك فهمني، ما تدخلش تا للراس خاوتي. anyway خاوتي لا علينا، راهو ال sujet تاعنا كيفاه حبيبنا هذا جاب الباك تاعو 19.70 او كيفاه دارها. مع العلم خاوتي ما هو يدير les cours، ما دار دورة كي الخراف كيما العباد، او مداير والو خاوتي. glitch راهو دايرو خاوتي، انا اكتشفت ال glitch تاعو هذا، ينوض يقرا حتى يرقد خاوتي، عنده وين ياكل وفرات. هذه حاجة باينة خاوتي، بس خاوتي النجاح على 10 زعما مش تجيبها 15 وفما فوق، جيبوا ب 10 من الاخر، جيبوا 14 13 جيبوا ب 10 من الاخر، ما تعب روحك ما تعي روحك ما دير والو، خاطر المادة تاع 15 ما كان تستفاد من والو خاوتي، من تحت 16 15 ولا ما تجيبش خاوتي. ما خاوتي كلمة أخيرة، اللي جاب الباك اللهم بارك، اللي ما جابش الباك كاين العسكر خويا العزيز. اللي جابت الباك اللهم بارك، اللي ما جابش الباك مشروع محاجب والامام خاوتي، المحاجب انا هو اول الزبائن من الاخر، والمقبلين على الباك خاوتي واش تحبني نقول لك انا؟ قالك سقسي الطبيب ولا سقسي المجرب، انا ماني طبيب وماني مجرب. وتهلاو خاوتي، peace out. قال يا.